السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا بنات، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده جايين نعمله مع بعض سفرة يوم الجمعة. سفرة يوم الجمعة ديت اللي احنا ممكن نعملوها سفرة، وممكن ناخدوها وننزلوا على النادي، على البحر، على جنينة، فسحة، في أي حتة. هنعمله ايه؟ هعمل كريب بالفراخ. أول حاجة هبتدي أعجن الكريب. هحتاج الخلاط، هحتاج كوبايتين دقيق، المقادير كوبايتين دقيق، كوبايتين لبن، بيضتين، معلقتين زيت، معلقتين خل. كل حاجه اتنين اتنين اتنين، سهله كده ايه وبسيطه. هنسمو بسم الله. هنكسر اول حاجه البيض، حطيت البيض، هبتدي احط كمان اللبن. بسم الله. هنزل بالدقيق، هنزل بقى بالزيت، اي زيت، زيت اكل، زيت زيتون، الزيت اللي انت بتحبيه. تحطي كل كوبايه معلقه زيت، وكده يبقى معلقتين زيت ومعلقتين خل. بحط الخل هنا ليه؟ عشان انا هضرب البيض واللبن مع بعض، وهضرب في الخلاط وارجع لكم. كده بعد ما ضربته في الخلاط صفيته بالمصفى دي. بتصفيه ليه؟ عشان اي كلاكيع فيه او اي حاجه او دي ما اتضربش كويس، يبقى ناعم معاكي او كده. هسيبه بقى في التلاجة يرتاح عقبال ما اعمل الخلطه اللي انا هحشي بيها الكريب. ودلوقتي كده يا بنات، بقى عقبال ما العجينه ترتاح في التلاجة، هبتدي اسوي الفراخ اللي انا هعملها الحشوه بتاعتنا. معلقه سمنه كده في طاسه على النار، وهنزل ببصلايه مقطعه جوانح، والفراخ برضك انا مقطعاها رفيع كده زي شاورما، عشان انا جايبه الصدور كامله. بس كده بقيت احط صدمه ثواني وانزل عليها البيض. هنزل بقى بالفراخ كده، مش هحركها في الاول عشان تبتدي تاخد صدمه سخونيه وما تسردش الميه بتاعتها. هبهرها بقى كمان فلفل اسود، 7 بهارات، بهارات فراخ، وبابريكا. لما بحس بقى ان الفراخ سخنت هبتدي ايه اقلبها، بس بقى كده تغير حتى كمان ايه لونها. هسيبها بقى كده انا على النار لغايه ما تشرب لي الميه دي بتاعتها خالص. مش عايزه الاقي فيها اي ميه عشان اعرف احشي بيها الكريم.
ماشي. انا حطيت لها كل بهاراتها بس ايه لسه ما ملحتهاش. هحطها كده ايه معلقه ونص ملح عشان انا هحط ايه زيتون. سيبها كده بقى مع نفسها لغايه ما تستوي واكملها. نبتدوا بقى نسوي ايه الكريب. ودلوقتي كده زي ما احنا شايفين الفراخ شربت ميتها. هبتدي بقى انزل عليها بالفلفل الالوان. عايز تحطي احمر واصفر بس حطي، عايزه تحطي احمر واصفر واخضر حطي. وهنزل عليها بالزيتون. انا الزيتون هنا فرماه زي ما انتم شايفين عشان ما يبقاش ايه متقل في حته معينه. وهطفي بقى عليها عشان انا بسوي الكريب كمان، عشان ارجع لكم تاني واوريكم وانا بسوي الكريب. ودلوقتي بقى هنسوي مع بعض الكريب. انا كنت عايزه اوريكم الكريب ان هو بيتسوى بكذا طريقه. انا سويت على الصينيه المقلوبه، ودي الجريلا دي كده انا جايباها اللي هي بتاعت الكريب. بترشيها زيت وبتمسحيها بورقه مناديل. ده اول استخدام بس، يعني اول واحده بس تحطيها عليها ماشي. والعصايه دي بتاعت الكريب اللي بتفرد بيها لازم تحطيها كده في ميه، وهتمسكي كده عيار بقى الكريب. هتاخدي ايه كبشه بالنسبه للبتاعه كبيره، تاخدي ممكن كبشه وحبه. وبالعصايه بقى كده تمسكي تعملي كده تلفيها داير ما يدور لغايه ما تدوريها انتي معاكي. سهله وبسيطه وما فيهاش اي حاجه. بصي كده خلاص، هي كده خلاص اهي دارت كلها معاكي. مطرح بقى العجين ده كده ببتدي احطها تاني في الميه لغايه ما دي تستوى وابتدي اقلبها. بس انا هسيب لسه كده شغال عشان تتفرجوا ان هي بتستوى وبتتقلب بسهوله ازاي. وحته ان هي وشها تيفال كمان جميله جدا يعني. بصوا طالما كده لقيتوها اتشربت كلها ما بقاش فيها لون العجين كده تنفع ايه تتقلب. اولا هي بتتقلب بسهوله جدا. بصوا كده اهي. هعمل لكم بردك كمان واحده عشان تبتدوا تعرفوا ايه تتعاملوا معاها. ولو مش عايزه تجيبي الجريلا اللي هي الطاسه بتاعت الكريب، اي طاسه عاديه عندك ادهنيها زيت وابتدي اشتغلي بيها واحده واحده. بس جربي اول واحده بس كده واحده واحده وعلى مهلك وهتطلع معاكي حلوه ومظبوطه باذن الله. وانا عامله لكم فيديو قبل كده في الكريب وعاملاها على صينيه مقلوبه كمان. انا كنت عايزه اسوي لكم كده وكده، فسما قالت لي ماما لا انت كده ايه هتدوخيهم في ايه في المشاهده. قلت لها بسيط خليها كلها كده ايه على الجريل. بس كده عشان انا ايه ما بديهاش لون من الناحيتين. انا بس المهم عندي ان هي تكون استوت حلو. هعمل بردك كمان واحده كده. هخلص بقى بقيه الكميه وارجع لكم. ودلوقتي كده يلا بنات هنبتدي بقى ايه نحشو مع بعض. اما بتحطيها بحطها على الناحيه من المبيضه وما بتنهاش بالظبط. بعمل لها كده ايه حرف كده زياده من عندي. انا عملت توميه، هحط معلقه توميه كده اهوت في الاول عشان تخلي اللقمه طعمها طعم كده زي بتاعه الراجل. الراجل برضك بيحط لنا ايه كده توميه. احط رشه جبنه تركي وجبنه موزاريلا.
واحط الفراخ اللي احنا سويناها مع بعض. ما تكتريش في الحشو عشان ما يقعش منك في الطاسه. وتحطي بردك رشه تانيه كده اهوت عشان تبتدي تلزق عليه. ببتدي بقى اقفل كده عشان دي تقفل كده من هنا، وبقفل كده وبحط على الجريلا. هوريكم دلوقتي، هرجع لكم تاني على الجريلا عشان اوريكم انا بسويها ازاي على الجريلا. حطيت بقى انا كده الجريلا على النار عشان تديني ايه الخطوط الجميله ديت اللي انتوا شايفينها فيها، وعطت منظر جميل كده اهوت، وهتبقى منظرها ايه حلو بردك في التقديم. حطيتها كده اهوت. هتاخد بقى لو مش عايزه الخطوط وعايزه تاخدي لون بس زي الراجل، نفس الجريلا اللي انا كنت شغاله عليها اللي هي ما فيهاش خطوط، حطيها عليها رصيها عليهم وهتديكي لون متحمر وجميل. هحمرهم بقى كلهم كده اهوت واوريهم لكم في طبق التقديم انا هقدمهم ازاي. لما بحط في الجريلا بحط على الجنب اللي انا قافلاه دوت كده، فبحط اول ما احط عليها ديت عشان هي دي ايه اللي تلزق، عشان لما اجي اقلبها ما تفكش معايا تاني. يبقى انا بقلبها وهي ماسكه نفسها، بصي ما بتفكش. وكده يا بنات بقى الشكل النهائي. ايه رايكم بقى كده فيه؟ كده بقى هتبقى دي طريقه تقديم. حطيت التوميه في النص كده اهوت. وده كانت ايه فكره الغدا بتاعنا النهارده. فكره بقى الغدا اللي انت عايزاها النهارده وعايزه تخرجي بيها، انت لو هتطلعي اي علبه من عندك وترصي فيها الكريبات، وتاخدي دي في علبه ثلاجه بردك كده صغيره، وعايزه تروحي البحر تروحي في اي حته هتاخديهم وتروحي بيهم. وده كانت فكره الفيديو بتاعنا بتاع النهارده. جربوها، مستنيه ارائكم وتعليقاتكم اللي ما نحرمش منها ابدا. واشوفكم في فيديو جديد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.